بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. سورة الحشر سورة مدنية، وقد نزلت بشأن غزوة بني النضير، وقد مضى في الحلقة الماضية ما ذكره أهل السير في شأن هذه الغزوة. بدأ الله تبارك وتعالى هذه السورة بإعلان تسبيح ما في السماوات والأرض له سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض. تسبيح الله تبارك وتعالى تنزيهه وإبعاده عن كل سوء مع إثبات محامده سبحانه وتعالى. فكل هذه المخلوقات في السماوات والأرض مسبحة لله بلسان حالها وبلسان مقالها، وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. تنزيه الله تبارك وتعالى عن الولد والشريك والند والنظير. الله تبارك وتعالى هو الذي لا ند له ولا شريك له ولا نظير له ولا كفء له سبحانه وتعالى. وكذلك تنزيهه عن كل صفات النقص التي تعتري الخلق كالموت والنوم والغفلة والنسيان والظلم. فالله تبارك وتعالى هو الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانه وتعالى، القائم على كل نفس بما كسبت، المقيم لهذا الكون كله. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. فكل هذه المخلوقات من العرش والكرسي والسماوات والأرض وما في هذه السماوات من الملائكة حملة العرش، كما قال الله تبارك وتعالى عنهم: قال الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. فهم يسبحون بحمد ربهم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فالملائكة في السماوات وما يوجد فيها من خلق يعلمه الله تبارك وتعالى، كلها السماوات وما فيها مسبحة لله تبارك وتعالى، والأرض وما فيها مسبحة لله تبارك وتعالى. فما من ذرة في هذه الأرض إلا وهي مسبحة بحمده سبحانه وتعالى. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. وهو العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد، الحكيم الذي يضع كل أمر في نصابه سبحانه وتعالى. فكل خلقه وكل قدره كله قائم بمقتضى الحكمة سبحانه وتعالى. فمن عزته وحكمته سبحانه وتعالى قال: هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر. هو
سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى بقضائه وقدره ومقاديره وأسبابه هو فاعل هذا الأمر، هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب وهم يهود بني النضير، وهم من أهل الكتاب لأنهم منسوبون إلى التوراة، الكتاب المنزل على موسى عليه السلام، من ديارهم التي سكنوها في المدينة في يثرب، وقالوا قد سكنوها قبل الأوس والخزرج بزمان. لأول الحشر، قال أهل العلم لأول الحشر بلاد الشام التي سافروا إليها هي أرض المحشر، أو لأول الحشر هذا أول ناس يعني حشروا من اليهود وأبعدوا، وإن كان قد أبعد يعني قبلهم عن المدينة بنو قينقاع. قال جل وعلا ما ظننتم أن يخرجوا، يعني أن المؤمنين ما ظنوا أن هؤلاء اليهود المتمكنين في أرضهم البانين لهذه الحصول العظيمة المتدربين على يعني فنون القتال، أن هؤلاء ما ظن أحد أن يخرجوا من أرضهم ويقلعهم الله تبارك وتعالى من هذه الأرض. ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، يعني ظن هؤلاء اليهود أنهم مانعتهم حصونهم من الله، حصونهم التي بنوها أنها تمنعهم يعني غضب الله تبارك وتعالى ونقمته وعقوبته لهم، فقد اغتروا بها ورأوا أنهم متمكنون في هذه الأرض ومتمكنون بما بنوه من حصون مشيدة يستطيعون فيها الدخول فيها، وكانوا بعض هذه الحصون يملؤونها يعني بالمؤن وهي مليئة بالسلاح، وكان بعضهم لو أنه حوصروا سنة فإنه يكفيهم ما عندهم، وكانوا آمنين من يعني يظنون أنهم آمنين من عوادي الأيام، وأنه لن يعني يصيبهم يعني ضرر من غيرهم. قال جل وعلا فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، جاءهم الله تبارك وتعالى بالأمر الذي لم يجعلوه في حسابهم قط، وهو هذا الأمر الذي أتاهم الله تبارك وتعالى به من حيث لم يحتسبوا، إقامة هذا الدين، مجيء هذا النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، إيمان من آمن به، أن تكون المدينة هي قاعدة يعني ملكه ودعوته صلى الله عليه وسلم. فهذا أمر لم يحسب له هؤلاء حساب، كانوا قد بنوا هذه الحصون في وجه يعني العرب الذين يعني قد يناوئونهم وقد يحاربونهم، لكن أتاهم الله تبارك وتعالى من أمر لم يحسبوا له حساب، وقذف في قلوبهم الرعب. فهذا كذلك عدو سلطه الله تبارك وتعالى عليهم من أنفسهم، وهو الرعب، جيش من جيوش الله تبارك وتعالى، وهذا من أعظم جيوشه سبحانه وتعالى، لأن المقاتل إذا دخل الرعب والخوف في قلبه فإنه خلاص يفقد كل أمر، لا ينفع سلاحه بيده ولا ينفع ثباته، لا يبقى له ثبات ولا يبقى له يعني شأن. قال جل وعلا وقذف في قلوبهم الرعب، وكون هذا الرعب يدخل القلب ويبقى القلب خائف مرتجف، فإن هذا لا فائدة فيه، خلاص سقطت قوتهم وسقط أمرهم عندما ضربهم الله تبارك وتعالى وقذف في قلوبهم الرعب. قال جل وعلا يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. يخربون بيوتهم، وذلك أنهم لما نزلوا يعني عرضوا على النبي صلوات الله وسلامه عليه أن يخرجوا من هذه الأرض، وأن لهم ما حملت دوابهم فقط من المتاع دون حلقة الحرب ودون الذهب والفضة، أنهم يتركوه ويعني يظهروه ويعطوه للمسلمين ويخرجوا فقط، والسلاح كذلك يتركوه ويأخذوا فقط ما حملت دوابهم من متاعهم. فكان بعضهم ينقض سيفه ويخرج نافذة البيت منه والباب وبابه نحو ذلك من يعني الأثاث الذي يمكن أن يأخذه وينقله ويحمله على دوابه ويخرج به.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين الذين سلطهم الله تبارك وتعالى عليهم. قال جل وعلا: فاعتبروا يا أولي الأبصار. اعتبروا من هذا الأمر العظيم ومن هذا القضاء الكبير لله تبارك وتعالى. والاعتبار هو النظر في عواقب الأمور، يعني أن يعبر الإنسان بنظره وفكره إلى يعني ما بعد الحدث. انظروا هذا الحدث، لا تقف عند هذا الحدث، وإنما اعتبر بهذا الحدث. فاعتبروا يا أولي الأبصار. أولا من العبر في هذا، انظر أن الله تبارك وتعالى لا يعانده أحد سبحانه وتعالى إلا أذله. هذا لما هؤلاء عاندوا الله تبارك وتعالى وشاقوا الله ورسوله، انظر كيف يعني سلط الله تبارك وتعالى عليهم، وكيف يعني فعل بهم سبحانه وتعالى. كذلك من الاعتبار أنه إياكم أيها المسلمون يعني أن تقعوا فيما وقع فيه عدوكم فيسلط الله تبارك وتعالى عليكم. فاعلموا أن الله تبارك وتعالى يعاقب، وأنه يعاقب بهذه الأسباب. لما خرج هؤلاء عن أمر الله تبارك وتعالى وعاندوا أمره، فإن الله تبارك وتعالى سلط عليهم. فكذلك ممكن أيها المسلم أن يسلط الله تبارك وتعالى عليك إذا عاندت أمر الله تبارك وتعالى وشاققت الله ورسوله. فاعتبروا يا أولي الأبصار. كانت أمة يعني منتمية إلى الله تبارك وتعالى، قائمة بالدين، كانت في عز وتمكين. انظر كيف أن الله لما غيرت ما بها غير الله تبارك وتعالى يعني الأمر عليها. فاعتبروا يا أولي الأبصار. يا أولي يا أصحاب الأبصار، بصر القلب. فالبصر يطلق على بصر العين تبصر والقلب يبصر، وإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. فالإنسان الذي لا يرى بقلبه الحقائق ولا يعني تتبين له، هذا اللي هو أعمى القلب، وعمى القلب يعني أشد من عمى العين. فاعتبروا يا أولي الأبصار، يا من ينظر ويتعظ فيبصر بعينه ويبصر قلبه كذلك. اعتبروا بهذا، ويعني ليكن لكم عبرة وموعظة من هذا الأمر العظيم. قال جل وعلا: ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. يعني أن هذه العقوبة التي أنزلها الله تبارك وتعالى عليهم هذا اختيار، وممكن أن يعذبهم الله تبارك وتعالى بغيره سبحانه وتعالى. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء أي من المدينة، والجلاء هو الخروج من المدينة. أجلاهم النبي صلوات الله وسلامه عليه، فمنهم من خرج إلى أذرعات في الشام، ومنهم من ذهب ودخل مع يعني بعض إخوانه في خيبر. ولولا أن كتب الله تبارك وتعالى عليهم الجلاء. وهذه الكتابة ليست كتابة يعني شرعية، وإنما كتابة كونية قدرية، يعني كتبه فرضه سبحانه وتعالى، يعني قضاء وقدرا قضاه الله عليهم. قال جل وعلا: لعذبهم في الدنيا بذنوبهم، بصورة من صور العذاب التي ينتقم الله تبارك وتعالى بها من المعاندين المكذبين. لعذبهم في الدنيا. ثم قال جل وعلا: ولهم في الآخرة عذاب النار. فالكافر يعذب عذابين: عذاب مستعجل قد ينزله الله تبارك وتعالى به، ويدخر له عذابه في الآخرة، كما قال جل وعلا: ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. وحتى يأتي وعد الله في القيامة، فيكون هناك يعني عذاب الآخرة. وعذاب الآخرة قال الله تبارك وتعالى: والعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق. قال هذا سبحانه وتعالى في من أنزل فيهم عقوبته يعني في هذه الدنيا: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ما لهم
يعني من يقيهم عذاب الله تبارك وتعالى في الدنيا. وهذا العذاب معجل، ثم العذاب الآخر منتظر لهم. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. هذا قوم نوح. وقال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى في شأن قوم فرعون: يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وقال: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، هذا بعد غرقهم، ويوم القيامة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. والنبي صلى الله عليه وسلم قال للقتلى بدر الذين عاقبهم الله تبارك وتعالى في الدنيا بالقتل على يد النبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين في بدر، قال لهم: يا فلان يا فلان يا فلان، يناديهم وهم في البئر الذي جمعوا فيه: هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ فإني وجدت ما وعدني ربي حقا. ما وعدهم ربهم حقا وهو العذاب الذي يعذبون فيه في الدنيا، ثم ينتقل بعد ذلك إلى عذاب أشد عياذا بالله سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: لعذبهم ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء، وهذه عقوبة لهم من الله تبارك وتعالى، لعذبهم في الدنيا بصورة من صور العذاب التي ينزلها الله تبارك وتعالى في المكذبين المعاندين، ولهم في الآخرة عذاب النار. ثم قال جل وعلا: ذلك، يعني هذه العقوبة التي كتبها الله تبارك وتعالى عليهم في الدنيا والآخرة، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. شاقوه يعني جعلوا أنفسهم في شق عن حزب الله تبارك وتعالى وحزب رسوله، أنهم خلاص انشقوا عن الطاعة وخرجوا عن أمر الله تبارك وتعالى وأمر رسوله وعادوا الله تبارك وتعالى ورسوله. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. قال جل وعلا: ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. من للعموم، يهودا كانوا أو غيرهم. ومن يشاق الله يجعل نفسه في شق ويعادي ربه سبحانه وتعالى ويشاققه ويحارب أمره ويحارب رسله. ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. هذا من صفة الرب تبارك وتعالى، فإنه شديد العقاب، أي لمن شاقه وعانده وعاند رسله سبحانه وتعالى. وشدة عقوبته أولا في الدنيا هذه قد تمثلت أمام الأعين، فلننظر مصارع الغابرين. انظر كيف عاقب الله تبارك وتعالى الكفر أمة. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا. أتبع الله تبارك وتعالى بعضهم بعضا في الهلاك، وقال: فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا، ومنهم من أخذته الصيحة، ومنهم من خسفنا به الأرض، ومنهم من أغرقنا، وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. هذا في الدنيا. وفي الآخرة ما هو أشد من هذه النار التي جعلها الله تبارك وتعالى سجن أبدي لا ينقطع ولا يفنى للكفار. إنا اعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل. فإذا استغاثوا طلبوا الرحمة وطلبوا الغوث، ماء أو رحمة أو تخفيف، يقوم يزادوا من العذاب. يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه، هذا غياثهم. فغياثهم ماء ليشربوه أو يعني يطفئوا شيئا من النار والحرارة التي فيهم، لكن يعطوا غياثهم أشر من النار. يغاثوا بماء كالمهل كالمعدن المذاب يشوي الوجوه قبل أن يشرب، فيشوي الوجه. بئس الشراب وساءت مرتفقة. ساء هذا رفق بهم، فهذا الرفق بهم، فالرفق شدة عذاب عياذا بالله. فالله تبارك وتعالى إنما هو شديد العقاب، لا عقوبة يعني كعقوبة الله تبارك وتعالى. الله إذا عاقب الكافر فهذه ما في عقوبة يمكن أن تكون كعقوبة الرب تبارك وتعالى، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
ثم قال جل وعلا للمسلمين: ما قطعتم لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. لينة نخلة، وكان المؤمنون عندما حاصروا بني النضير وحصونهم ومزارعهم خلف هذه الحصون، فإنهم حرقوا بعض نخلهم وقطعوه نكاية فيهم وإذلال لهم. فقامت قيامة اليهود وقالوا: يا محمد، أنت تنهى عن الفساد، وما ذنب النخل؟ لما تقطعون النخل ولما تحرقوه؟ فأخبر سبحانه وتعالى أنه الفعل الذي فعله المؤمنون هذا وتركهم لما تركوه من التحريق كله بأمر الله. قال: ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله. أن الله تبارك وتعالى هو الذي شاء هذا، وهو الذي أذن به وسمح به للمسلمين سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: وليخزي الفاسقين. وليخزي هذا من الخزي الفاسقين، أن تدمر، يحرق نخيلهم وتدمر زراعاتهم وهم ينظرون فيخزون بهذا ويذوقون مرارة الذل ومرارة الهزيمة. قال: ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. ثم قال جل وعلا: وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. وما أفاء الله على رسوله منهم. أفاء الله على رسوله، الفيء هو فاء بمعنى رجع، ومنه الفيء اللي هو الظل، عندما يرجع الظل يبدأ بشروق الشمس فيبدأ في جهة إلى جهة الغرب، عندما تسقط عليه شعاع الشمس من الشرق، ثم إذا انتقلت الشمس بعد ذلك بعد الظهيرة إلى جهة الغرب فإن الظل يفيء مرة ثانية ويرجع إلى الجهة الأخرى فيسمى في. فاء بمعنى رجع، بمعنى رجع. فهذا سمى الله تبارك وتعالى ما غنمه المسلمون من أموال بني النضير التي تركوها، وهي أرضهم وديارهم وأموالهم الذهب والفضة، سمى الله تبارك وتعالى هذا في. في بمعنى أنه مال رجع إلى مستحقه وصاحبه. فإن الأرض لله ورسوله، الأرض لله والملك لله تبارك وتعالى، والله جل وعلا يعطي هذا الملك من يشاء وينزعه مما يشاء سبحانه وتعالى. والأرض لله ولرسوله، الرسول جعله الله تبارك وتعالى خليفة في الأرض، وملكه سبحانه وتعالى هذا الملك. وملك من يملك إنما هو بأمر الله تبارك وتعالى، والكافر يرفع الله تبارك وتعالى يده عن هذا الملك لأنه لا يستحق، هو كافر. فالله يسلط رسله على من يشاء سبحانه وتعالى ليزيل يد الكافر عن هذا الملك الذي يكون تحت يده على طريق الغصب، لأنه لا يحل له أن يأكل من رزق الله تبارك وتعالى ويعصى الله ويكفر بالله تبارك وتعالى. فالأرض لله ولرسوله. فهؤلاء لما حاربوا الله وشاقوا الله تبارك وتعالى ورسوله فإن الله أزال يدهم عن هذا الملك ورده إلى مالكه الحقيقي، إلى الله ورسوله سبحانه وتعالى. قال: وما أفاء الله على رسوله. الله هو الذي أرجع هذا المال، لأن هذا ماله سبحانه وتعالى، وكان هؤلاء يأخذونه على وجه الغصب، كما قال تبارك وتعالى: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خلقها الله تبارك وتعالى لهم وملكها لهم، لكن يشركهم الكفار فيها على وجه العدوان ووجه الغصب. فإن الله تبارك وتعالى لا يحل للكافر أن يأكل من رزقه وأن يعصاه سبحانه وتعالى. ولذلك قال جل وعلا: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
ولا يكون حلالا إلا بالإيمان بالله تبارك وتعالى. فالمؤمن هو الذي يحل الله تبارك وتعالى له هذا، وأما الكافر فلا. ولذلك يحاسب يوم القيامة على كل هذه النعم التي تنعم بها في الدنيا على وجه الغصب، ولم ينسبها إلى ربها، ولم يشكر الله تبارك وتعالى، ولم يقم بأمر الله جل وعلا. قال جل وعلا: وما أفاء الله على رسوله، فجعل هذا الفيء على رسوله، رسول الله منهم. قال جل وعلا: فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب. الإيجاف التحريك، يعني لم تحركوا الخيل والركاب عليه، وهذا الذي يكون الغنيمة التي تكون على هذا النحو لم يحرك لها خيل ولا ركاب، فإنها جعلها الله تبارك وتعالى خاصا برسوله، ولم يعطي المحاربين منها. وإنما المحاربين إنما جعل الله تبارك وتعالى لهم 4 أخماس الغنيمة فيما تحركوا إليه، حركوا الجيوش إليه وحركوا الركاب إليه، فهذا عند ذلك الله تبارك وتعالى يعطيهم 4 أخماس الغنيمة. وكان النبي يقسمها بينهم صلى الله عليه وسلم، يقسم الغنيمة بينهم. أباح الله تبارك وتعالى للمسلمين الغنائم، وهذه الأمة فقط هي التي أبيح لها هذا، ولم تبح يعني لرسول قبل نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، كما قال صلى الله عليه وسلم: فضلت على الأنبياء ب6. وذكر من النبي صلى الله عليه وسلم من هذه ال6 قالت: وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد بعدي، من أحد قبلي. فلم تحل الغنائم لأحد من الرسل قبل النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وإنما أحلها الله له. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ثم قال تبارك وتعالى: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القرب. وقال الله تبارك وتعالى يعني في هذه السورة: ما كان لنبي أسرى، ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم، لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم، فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. فكلوا أيها المؤمنون مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. فهذا من رحمة الله تبارك وتعالى، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: ولكن الله علم يعني ضعفنا وحاجتنا فأحل لنا الغنائم. فأحل الله تبارك وتعالى الغنائم من المسلمين. الشاهد أن ما يؤخذ من الكفار له طريقان: الطريق الأول وهو ما يؤخذ منهم دون حرب، كأن تكون مال الكفار ثم يهربوا ويتركونه، فهذه، أو بدون تحريك الجيوش إليه وتحريك الركاب، فهذا يكون يعني للرسول صلوات الله وسلامه عليه. وكان الرسول يضعه، جعله الله تبارك وتعالى في 5 مصارف معروفة، كما قال تبارك وتعالى: فأن للرسول خمسه ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. فكان النبي يعطي نفقة سنة لأهله، نفقة السنة منه، ويجعل الباقي في الكراع وفي السلاح صلوات الله وسلامه عليه، وكذلك في مصالح يعني المسلمين. فهذا أول قسم اللي هو الفيء. القسم الثاني وهو الغنيمة، وهو ما يأخذه المسلمون عنوة من الكفار ويأخذوه بالقوة ويحركوا الجيوش إليه، فهذا يقسم إلى قسمين: 4 أخماس يعني هذه الغنيمة للمحاربين للذين حاربوا، والخمس كذلك يصرف في مصارف الفيء لله وللرسول، لله يعني تشريفا للرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. قال جل وعلا: وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء. الله تبارك وتعالى يسلط تسليط بمعنى أنه يعني يوجهه برسله على من يشاء من الكفار، يوجههم بحربهم وقتالهم ورفع يدهم عن هذه الأموال لتعود إلى مالكها الحقيقي، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير سبحانه وتعالى. والله على كل شيء قدير. فهذه كانت أمور عظيمة. أين كان يعني المسلمون من حال ضعفهم، وأين كان هؤلاء من حال قوتهم وشدتهم؟ انظر كيف
أقدر الله تبارك وتعالى هؤلاء على هؤلاء، وسلط هؤلاء على هؤلاء، ودبر الأمر بمشيئته وقدرته سبحانه وتعالى، فإنه الرب العظيم الذي لا يعجزه شيء ولا يقف أمامه أمر سبحانه وتعالى، والله على كل شيء قدير سبحانه وتعالى. نقف هنا، نكمل إن شاء الله في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.